القرآن خلق الإنسان علمه البيان. ما شاء الله، حياك الله. ما شاء الله، مرحبا. الله ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام. الله أقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام. والحب ذو العصف والريحان والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان. والحب ذا العصف والريحان والحب ذا العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان. والحب ذو العصف والريحان
خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان بسم الله الرحمن الرحيم 5 মিনিট 5 মিনিট না অসুবিধা নাই 5 মিনিট উনি আমাদের ভাই আলহামদুলিল্লাহ 5 মিনিট কি বলেন খারাপ লাগে না ভালো লাগে এই ব্রাহ্মণবাড়িয়ার মুসলমান খারাপ লাগে না ভালো লাগে আল্লাহু আকবার بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النافثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد قل أعوذ برب الناس মাশাআল্লাহ ملك الناس ওয়াও إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس
في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله العظيم